حمدي وين رايح؟ رايح على المخبز. بدي اجيب خبز. ولك عندي خبز. طب ما هو انت مسكر. طب ما انا هيني حفتح. ما بدي اجيب طازة بالعربي يعني. صح، كل الا الطازه. نوال، نوال، وين القهوة يا نوال؟ نوال، نوال، نوال. الله يجعلك تكوني عاملاها يا نوال، الله يجعلك تكوني عاملاها. على العافية أبو حمد. أهلا أهلا أبو عبود، كيف حالك؟ أم عبود عندكم؟ إيه؟ أم عبود عندكم؟ لا والله مش عندنا، مش عندنا. تفضل أبو عبود، تفضل. أم عبود اجت عندكم؟ لا ما اجتش. طب اتأكد واسأل أم لينا. ما اجتش. ما اجتش. هات قزوزة. محجوز القزوزة. محجوز؟ أهلين أهلين. عفوا بس بندور على بيت مختار الحارة. شو بدكم بيت المختار؟ بدنا نستأذن وبدنا نصور مع أهل الحارة. تصوروا؟ نصور. شو؟ وأنت شو دخلك؟ لا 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 لا، هذا معصب. لحظة. تفضلوا. لا يسلم، ما في داعي. لا ما ينفعش، لازم تروقوا أعصابكم. هدول حقن 5. تفضل. ما حتحكي لنا وين بيت مختار الحارة؟ على آخر الشارع، الباب الأخضر. ماشي، شكرا. اعملوا معي لقاء. واحنا جايين. أكيد؟ أكيد. طب تفضلي. لا خلص مش مشكلة. لا ما ينفعش، انتوا ضيوفنا، كل الضيافة. تطلعي من الدار بغير إذني. خليني ألف الحارة بيت بيت، أحبسك؟ والله أمد إيدي عليكي. كنك مش عارف القناة؟ كيف مش عارف القناة؟ اصبر شوي بس. هيا. لا لا، عواقب العنف تجاه الزوجة خطيرة جدا، وبتنعكس على الأبناء كمان، وبتؤدي لطرق تواصل غير صحيحة. كيف يعني يا دكتور طرق التواصل الغير صحيحة؟ تدريجيا يصبح التواصل بين الزوج والزوجة هو العنف، والعنف الجسدي والعنف اللفظي، أو العنف اللفظي وقد يتطور إلى العنف الجسدي. لكن المعنف قد يصل لمرحلة فينا نقول أو فينا نصفها أنه هي إدمان العنف. معلش أقاطعك دكتور، معنا اتصال هاتفي. ألو مرحبا. يسعد مساكم. يسعد مساكي، شو هالطاقة العالية؟ ولا طاقة عالية ولا إشي. تفضلي بنسمعك. أنا مش قادرة أتنفس، عن جد مش قادرة أتنفس، كسر لي منخاري. ايش بتستني قاعدة؟ لازم اقول لك ايش تعملي؟ بحكي ايش بتستني؟ انت جلدك بحكك من الصبح، ايش بتستني؟ لازم اقول ايش بتستني؟ لازم اقول ايش بتستني؟ ايش بتستني؟ لازم اقول، لازم اقول. دكتور، هذا السؤال دايماً بتكرر، شو تعمل السيدة اللي بتتعرض للعنف؟ أكيد السيدة اللي بتتعرض للعنف محتاجة للمساعدة علشانها وعلشان أولادها وعلشان زوجها. فيها تلجأ لأسرتها، وفيها تلجأ للمؤسسات اللي مهتمة بقضايا العنف، واللي يعني مهتمة بالزوجات المعنفات أو الناجيات من العنف. وأنا هنا بنصح بضرورة التوجه إلى الشرطة. هاي مسألة خطيرة جدا وما بينفع معها الصبر، وشفنا الست اللي اتصلت وانكسر أنفها، وما بنعرف شو المرة الجاية شو اللي ممكن يصير. دكتور، خلينا نشوف زميلتنا مريم شو حضرت لنا من إحدى حارات مجتمعنا. مشاهدينا الكرام، نشوف روبورتاج الشارع مع مريم. نتجول بحارة من حارات المجتمع، رح نسأل الناس شو ممكن يعملوا إذا شافوا سيدة بتتعرض للعنف. مرحبا. أهلا وسهلا. بدنا نسألك سؤال. تفضلي. شو ممكن تعمل لو شفت سيدة بتتعرض للعنف؟ بتحملش، بتدخل بسرعة وببعد عنها. حضرتك؟ أي والله بلم عليه كل الناس وبعمل جهد إني أنقذها. شكرا إليك. نشوف حدا تاني. مرحبا. أهلين. شو ممكن تعمل لو شفت سيدة أو راجل بعنف أو بيضرب زوجته؟ إيش بدي أعمل؟ بندخلش بين الست وجوزها. شكرا. مرحبا. اهلا اهلا، كيف حالك؟ الحمد لله. شو ممكن تعمل لو شفت راجل بضرب زوجته؟ بالنسبة لي السؤال، ممكن انا اكسر عظامه واكسر ايديه علشان تاني مرة ما يعيدهاش. شكرا لك. مرحبا. مرحبتين يا اختي. شو ممكن تعمل لو شفتي راجل بعنف او بضرب زوجته؟ انا والله مش عارفة، ممكن يعني بتستاهل، ممكن بتستاهل. شكرا. مرحبا. أهلين. شو ممكن تعمل لو شفت راجل بعنف أو بيضرب زوجته؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كله إلا العنف. أنا كيف حشوفه؟ في الشارع؟ لو في الشارع ممكن أنقذها منه، بس المسكينة مين ينقذها منه في البيت؟ جاوبيني. شكرا لك. استني بدي أكمل. أنا حكيت ما في دورك. يجب على المجتمع كله عزل هذا الراجل، ويجب كلنا ما نحكي معه وكلهيتنا ما نتعامل معه. هو مش يمكن عزله عن المجتمع بزيد من المشكلة مش بحلها؟ ليش ما احنا نحتويه ونحتوي الأسرة؟ صح، كله إلا الأسرة. مزبوط. شكرا. رهيب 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 يا بابا. عجبتكم؟ عجبتنا، ورح تعجبنا أكثر لو نفذت الاتفاق. أي اتفاق؟ أنت مش وعدتني أمسك حسابات الدكان؟ لحظة. أنا ورطان وبديش تروح على الشرطة. عمر أبوك ضربك وأنت صغير؟ لا ولا مرة. أنا كل ساعة كان يضربني. كل ساعة؟ لما دخلت المدرسة كانت إيده تنمنه، كان يجيني على الفرصة عشان يضربني. أوف. بعدين صار يكسل كل يوم يجي، فطلعني من المدرسة. بس هذا مش مبرر يا أبو عبود. أنا عارف، عارف إنها بداش تشوفني، أنا بس بدي أطمن عليها وعلى الولد. أبو لينا أنا بديش عبود يطلع زيي. كل مشكلة ولها حل، المهم لما نغلط نعرف غلطنا ونستعد نصلحه. ندمان. بدك أعجز لك خبز وبيض لبكرة؟